انا مش شايفك. انت ما حرصش غيري؟ انت حرصني قاعد حرصني؟ مجرد ما اشوف لك مقطع فيديو ليا تنزل صلخ؟ انا مش شايفك. والله انا ما فضيلك، لاني لو قعدت قصادك ههين كرامتك، بس انا مش فضيلك علشان انا مش شايفك اصلا. احب اوجه رسالة للناس اللي ما حرصاش غير الحج ربيع. قال الحج ربيع عاد، يخرب بيت ابوكم، هو ما فيش على لسانكم غير الحج ربيع ابو خشبة، الحج ربيع ابو خشبة. انتوا ما حرصينش غيري انا. اللي عاجبه الكحل يتكحل، واللي مش عاجبه الكحل يترحل. ما تقرفوناش بقى، معلش. الناس المحترمة فوق راسي من فوق، والناس البذيئة بقلة الأدب حتشوف قلة أدب ما شفتهاش في حياتها. اللي عايز يهين كرامته يتهزأ يغلط. اللي عايز يهين كرامته تاني بكررها لكم تاني، اللي عايز يتهزأ وهين كرامته يغلط. لكن المحترم جزمته فوق راسي من فوق، الكلام لقليل الأدب. المحترم محترم، وقليل الأدب حيفضل طول عمره قليل أدب. بس قل أدبك بعيد عني، قل أدبك في حتة تاني. النت مليان قدامك، الفيسبوك مليان، والتيك توك مليان. انت ما حرصش غيري؟ انت حرصني قاعد حرصني. مجرد ما اشوف لك مقطع فيديو ليا تنزل صلخ؟ يا ابني شوف نفسك في حتة تاني. والله انا ما فضيلك، لاني لو قعدت قصادك ههين كرامتك، بس انا مش فضيلك علشان انا مش شايفك اصلا. انت شاغل بالك بيا، لكن والله انا ما شايفك. انا مش شايفك، اشغل بالك في حتة تاني. ارحل، خد لك جنب عشان الناس تعرف تعدي، ما تبقاش زي الخازوق كده في الطريق. بس هقول لك ايه، انت خرية وحتفضل طول عمرك خرية، عشان انت مالكش عازة يا ابني والله. انك انت لو محترم ومرباي وابوك عرف يربيك ما تغلطش في الناس، ما تطلعش تلقى واحد عامل فيديو تشتم فيه. خليك في حالك، ما تتعبوناش يا مدلدلين. ياد يا ردي انت هو يا حباية رداية، ما تتعبوناش. اللي زيكم شوية الزبط، يا زبط البلاد. ما تتعبوناش يا زبط البلاد، انتوا زبط البلاد. يا شوية هفاية، يا شوية هفاية، ارحمونا يرحمكم الله. خلصت كلامي؟ بس اظن الرسالة وصلت، اظن الرسالة وصلت. يا رخيص، يا رخيص انت وهو، الرسالة وصلت. كل واحد يخليه في نفسه وخليه على جنب.